سلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا ربي. مرحبا بكم معايا فيديو جديد على القناة. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نخدموا فيه او نتعلموا فيه الطريس ديال جوج كما كتشوفوا معايا هنايا. هاد الطريس هذا ديال جوج غنطبقوا معكم في طريف ديال التوب. انا هنا واخده طريف ديال التوب. صراحة كنت بغا نصوروا معكم في هاد القفيطين، انا خدمت على هاد القفطان ولكن ما ساعدتنيش الظروف. غادي نخدموا معكم دابا هنايا في هاد الطريف ديال التوب. وكما سبق ليا خدمت معكم طريز ديال الواحد، كنتمنى انكم تكونوا بالنسبة للبنات اللي باغيين يتعلموا انكم تكونوا دربتوا عليه شوية، حيت غنعاونكم دابا في هاد الطريز ديال جوج، حيت نفس الطريقة غير كتزاد غير شي حاجة بسيطة. المهم غادي نبداو على بركة الله. انا هنا عندي طريف ديال الثوب، ديما كتنبليه بحال هكا، والفنيته باش كتثبتي البران نمره 5 والحرير مبروم على 3 ديال الشعرات. غادي نبداو بسم الله. اول ضربه غادي نضربوها في الثوب. غناخذوا الحرير، هاد الدائرة اللي كتكون عندنا هنايا كنخشيو فيها البرة وعاد كنطلعوا باش كنديروا هاد العقيدة هذه الاولى. من بعد كنجيو حداها مباشرة حداها ما كنبعدش بزاف، كنضرب دقه اخرى. والحرير هانتوما شوفوا الحرير ورايا وراسمين هاد الدائرة، وكنطلعوا وسط منها وكنطلعوا. كتكون عندنا هاد العوينة هنايا بين هاد الدقة وهاد الدقة، كتكون عندنا هاد العوينة هادي او هاد الخويط هذا، كنخشيو فيه البرة، كنخشيو فيه البرة. هنا الحرير ما غاديش يجي ورانا، غادي يبقى بحال هكا، غير هاد الخيط غنطلعوه الفوق وغنخشيو هنايا البرة. كما سبق ليا قلت لكم في الطريس الواحد ديال الواحد، هاد الطريقة هي اللي خدمنا بها. وكتلوي عليه البرة جوج ديال الخطرات، جوج ديال الليات. هانتي ملي كتخشي البرة في الخيط كتلوي البرة جوج ديال المرات هكا وكطلعي، عفوا كطلعي بشوية هكا. من بعد كترجعي لنفس هذيك العوينة اللي خشيتي فيها البرة النوب الاولى، غادي نعاودو نخشيو فيها البرة. والحرير غادي تكون عندنا هاد الدائرة هادي كتكون الفوق بحال هكا، وكنخشيو فيها البرة وكنقلبوا هاد الحرير كيتقلب بحال هكا. شوفي الطريقة ملي كتخشي، انا خدمتها معكم في الطريز ديال الواحد. بالنسبة للبنات اللي ما شافوش الطريز ديال الواحد يقدروا يرجعوا يشوفوه، او راه نفس الطريقة هي هذه اللي هنا. شتي من بعد ملي كتقلبي الحرير كتكون لك هاد العقيدة هذه، هذا هو ديال الواحد. دابا حنا غنخدمو ديال الجوج. باش غنخدمو ديال الجوج غنجيو حداها، ما غنبعدوش بزاف، غنعاود نضرب البرة، نطلعو بحال هكا، وغنجي تاني نفس الطريقة نكبر واحد شوية باش يبان لكم اوضح هكا. غنجي وغنعاود نفس الطريقة، الخيط هاد الخيط غادي يبقى الفوق، وغنخشي البرة هنا بين هاد الدقة والدقه. هنا عندي عوينه غنخشي فيها البرة، وغادي نجي ندور تاني جوج خطرات على البرة، الحرير يدور على البرة جوج مرات بحال هكا، واحد جوج، وغنطلع. ملي غادي نطلع ما غاديش نحبك عليه دابا، غادي نقلب الحرير عليه، لا غادي نرجع لهاد العوينة هادي، هاد العوينة هادي الاولى اللي صيبت غادي نرجع ليها وغادي نخشي فيها البرة. والخيط ديما الفوق، هانتي الخيط ديما كتشديه بصبعانك هنايا الفوق. غادي تلوي تاني جوج ديال الليات، ديما كنلويو غير جوج ديال الليات شتي، وغادي طلعي. شتي. من بعد غادي نرجع لهاد العوينة، نفس العوينة اللي ضربت فيها هادي، والخيط بحال هكا الفوق هنايا كتكون راسمه الدائرة، غتطلعي وسط منه البرة وتقلبيه بهاد الطريقة. شوفي شتي. وغنجي دابا هنا غيكونوا عندي، غتجي لهاد العوينة هادي اللي لتحت هادي، غنخشي فيها البرة نفس الطريقة. هاد الدائرة ديما كتبقى عندي الفوق، الدائرة عندي الفوق هي اللي غتطلع وسط منها البرة، وكتقلبي تاني الحرير، كتجري لهاد الشيء بحال هكا. وهنايا هو الطريس، هذا هو الطريس ديال الجوج. شتي ساهل وبزاف، غير خاص الواحد يبقى يكرر الخدمة يعاود فيها. لو ما صدقاتش لك النوب الاولى راه ما غتصدق لك المرة العاشرة ولا كل واحد وكيفاش. غادي نعاود ثاني نضرب دقه اخرى حداه. هنايا الخيط ورايا، ملي كنبغي نضرب الدقة الخيط ورايا بحال هكا. من بعد غادي نجي، من بعد كنجي كنضرب هنايا في هاد العوينة تاني، كنخشي فيها تاني البرة نفس الطريقة، وكنلوي الحرير جوج مرات على البرة وكنطلع. بالنسبة لهاد اللويه اللي كنلويو هنايا على البرة، تقدري تصايبيها غير بايديك بحال هكا، كتبقاي تقادي فيها الا ما بغاش تقاد لك حتى كتصدق لك. غنجي كما قلت نفس هنا فين خشيت البرة النوب الاولى، غادي نخشي البرة ونطلعها وسط من هاد الدائرة بهاد الطريقة، وكنقلبوا الحرير هكا. انت الا ما بغاتش تصدق لك من زعما من المرة الاولى، تقدري تقلبيه غير بايدك، ملي تخشي البرة تقلبيه بايدك. غنجي حداها ونعاود نطلع بحال ما هكا، ونجي لهاد العوينة هادي ونشد الحرير بحال هكا، نوقفو ونلوي عليه البرة جوج ديال المرات ونطلع. ملي كنلوي عليه البرة كنرجع لهاد العوينة الاولى هادي، هاد الطريس الاول اللي صيبت كنرجع ليه، هو كنرجع ليه وكنلوي تاني جوج ديال الليات هكا. طريقه نتمنى تكون واضحة. انت كنرجع لهاد العوينة هادي كنخشي فيها البرة وكنلوي جوج ديال الليات، وهذا كنجبد ونطلع الفوق ونزير الخدمة ديالي، ديما نزيرها بايدي. من بعد غنرجع لنفس العوينة، نفس هاد العوينة هادي كنخشي فيها البرة وكنطلع وسط من هاد الدائرة هادي، وسط من هاد الدائرة وكنقلب. كما قلت لك الا ما بغاش تقلب لك كتقلبي بايدك بحال هكا، كتقلبي الحرير وكتجري. ها انت شتي هاكا صايبه غير بايدي. يعني في الاول ضروري مع الممارسة عاد كتولي الخدمة عندك سلسه وكتخدمي بكل طلاقه، اما في الاول ضروري غتعاوني وتخطئي وتحاولي تصحي. غنعاود نجي هنايا لهاد العوينة التحتانيه وندير الخيط بحال هكايا الفوق، نرسم هاد الدائرة هادي ونخشي هنا البرة، نخشي البرة هنا ونطلع وسط منها تاني ونقلب الحرير لهاد الشيء. شتي كيجي واقف وزوين. غنجي تاني هنا وحده، هنعاود معكم وحده اخرى. وكنرجع لهاد العوينة هادي كنلوي جوج ديال الليات وكنطلع الفوق، كنزير الخدمة ديالي مزيان ونرجع للعوينه نفسها، كنخشي البرة وسط من الدائرة دي، من هاد الدائرة كترسم عندنا صافي. كنجبد بحال هكا وكنقلب. هاد الطريقة هادي راه كنديروها غير في هاد الطريس الاول، اما هاد الطريس الثاني اللي هذا غادي غتشوفي معايا ملي غندير هنايا الطريس هذا غنلوي، غادي نضرب ونخشي هنايا اللوي بحال هكا. ما غاديش نعاودها نديرها، غادي نخلي الخدمة بحال هكا، غنخلي هذا الخيط ما غاديش نلوي عليه تاني هذا، نلوي عليه الحرير، لا غنخليه بحال هكا طالع ونرجع لهاد العوينة الاولى نخشي فيها البره ونلوي جوج مرات ونطلع. شتي؟ صافي. وكنرجع لنفس العوينة كنخشي فيها البره، كنخشي فيها البره وكنرجع الحرير لهاد الشيء، وكنهبط لهذيك العوينة التحتانيه هنا. المهم كتكون عندنا هنا جوج ديال العوينات، هادي وهادي، ولكن انا كنفضل انك تضربي في هاد التحتانيه، انا كتجيني احسن. بغيتي تضربي في هادي كتضربي فيها، بغيتي تضربي في هادي من الاحسن هادي. انا شخصيا بعدا كتجيني هاد التحتانيه احسن، كتجي الخدمة واقفة احسن بحال هكا، كيجيو متوازيين. نعاود معكم وحده اخرى. اذا هذا هو الطريز ديال اليوم. من بعد ما كيسالي ليا بحال ما هكا الحرير كيبقى غير قصير، كندفنو هنا كما العادة، وكنجيب حرير اخر وكنخدم فوق منه مباشرة، يعني كنجي هنا وكنبدا خدامه حتى كنخدم واحد الطريز ولا جوج صافي، وكنقطع هاد الخويط هذا. هذا هو الطريز ديال اليوم، هو هذا ديال جوج. كنتمنى ان الطريقة ديال الشرح ديالي تكون واضحة وجربوه. ما تيأسوش الى من المحاولة الاولى ما صدقش ليكم، راه حتى شي حاجة ما كتصدق من الخدمة المحاولة الاولى. انا غنقول لكم واحد القصة ديالي بحال هكا قصيرة على هذا الدرس. انا تعلمت الراندا، تعلمت الحصيرة، الكوزه، الزواق، كلشي تعلمت ليه، والدرس ما كنتش دايرة راسي فيه، كان كيجيني صعيب. ولكن من بعد ملي وليت كنشد الخدمة عرفت بانه ضروري خاصني حتى الدرس نتعلم ليه. فملي درت راسي فيه وبقيت كنخدم وكنعاود وكنخدم وكنعاود، الحمد لله وصلت لهاد النتيجة هادي. داكشي علاش اي حاجة خاصكم غير تبقاو مصرين انكم تعلموا ليها، فراكم غادي تعلموا ليها. سمحوا لي الا كنت طولت عليكم في الهضرة. كنتمنى ان طريقه ديال الشرح ديالي تكون وصلاتكم، وكنقول لكم لو وصلتوا حتى لهنايا تنساونيش من ال like ديالكم، كتبوا لي commentaire وشنو تبغيوني نحط لكم مثلا. وما تنساوش تشاركوا في القناة الا كنتو مازال ما درتوش ليا اشتراك. كنقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله. بسلامه عليكم.